عليكم. معكم تعاونية فدوى بيوتي من مدينة صفرو. حنا جينا نشاركوا معكم هذا النهار في المعرض الجهوي لمدينة مكناس، وحنا جيت سعداء بالمشاركة ديالنا معكم هنايا، ومرحبا بكم ومرحبا بنا عندكم. التعاونية ديالنا اختصاص ديالها الاعشاب الطبية والعطريه. عندنا التبريمات ديال الحمام، عندنا soin de nuit، soin de jour، عندنا ال blush، عندنا les masques، عندنا masque gommage. وبهذه المناسبة تعاونية فدوى بيوتي كتشكر المنظمين اللي سهروا على تنظيم هذا المعرض هذا اللي لقى اقبال كبير في جهة فاس مكناس، وبالضبط في مكناس في النسخة ديالو الرابعة. ليهم شكر خاص، والحمد لله بعنا المنتجات ديالنا كاملين وعاودنا جبنا stock واحد اخر، كان اقبال جد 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 رائع، وكنتمناو نشاركوا مرة واحدة اخرى. وشكرا بزاف بزاف الناس اللي سهروا على هذا المعرض من الاول حتى الاخر، شكرا بزاف. وحنا جد سعداء بالمشاركة ديالنا في هذا المعرض، وكنتمناو ان شاء الله النسخة الخامسة نكونوا ان شاء الله معكم هنايا. وشكر خاص لزوار مدينة مكناس والنواحي على هذا الاقبال اللي كان كبير، كنشكروهم شكر.